Silver Wing 600. هذا الضوء الاصفر كيف بدنا نطفيه؟ في كبسة هون، في كبستين، شفتوهم؟ هون كبستين، تحطوا اثنين سوا، تكبسون اثنين سوا. okay، كبسناهم اثنين سوا. هلا بنسكر contact بالايد الثانية، نخلينا شوي 5 ثواني، نرجع نفتح، نرجع نفتح contact. شفتوا شو عملت؟ نشيل ايدنا، نسكر contact، نرجع نفتح، وهاي طفت ال V. يعطيكم العافية.